رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي خلق الجنة وأعد فيها نعيما لا ينقطع وميزها عن سائر المخلوقات، والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي بشر أمته بالجنة ونعيمها. إخوة الكرام، حديثنا اليوم عن حديث الرسول صلى الله عليه وسلم عن الجنة الذي يصف لنا مشهدا بديعا يملأ القلوب شوقا ويزيد النفوس حبا للفردوس الأعلى. والحديث في صحيح مسلم عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة لسوقا يأتونها كل جمعة فتهب ريح الشمال فتحثو في وجوههم وثيابهم فيزدادون حسنا وجمالا فيرجعون إلى أهليهم وقد ازدادوا حسنا وجمالا فيقول لهم أهلوهم: والله لقد ازددتم بعدنا حسنا وجمالا، فيقولون: وأنتم والله لقد ازددتم بعدنا حسنا وجمالا. فيا لها من نعمة عظيمة أن يزداد المؤمن حسنا وجمالا في الجنة كل جمعة، فلتكن هذه الصورة دافعا لنا إلى رضا الله والعمل الصالح لنكون من أهل هذه الجنة ونلتقي أحباءنا فيها ونسمع قولهم: لقد ازددتم حسنا وجمالا. اللهم اجعلنا من أهل الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم، واغفر لنا ذنوبنا واجمعنا مع أحبائنا في الفردوس الأعلى، يا عزيز يا كريم يا رب العالمين.